يعني الآن الناس ليش تمدح واحد وترضى عنه؟ تمدحه إذا كان يخدمه، يخدم الناس. تمدحه إذا كان عنده مع الناس صلات من النوع اللي يحقق خدمة للمجتمع، يعني جاهه حاطه في خدمة الناس، تصرفاته مرضية للناس، يصل الناس، يجتمع بهم، يأنس ويؤنس به. كان هو الإنسان إنما سمي إنسان ليش؟ لأن يأنس ويؤنس به، بعكس هذا المتعجرف المتكبر اللي يكون متعجرف ويكون متكبر، يكون بعيد عن قلوب الناس، ناس تأباه، نعم، ناس ما تريده بالمرة، تأباه. والتكبر ما يلوق الواقع إلا لله عز وجل، لأن يقولون المتكبر يحشر على هيئة الذر تطأه الخلائق يوم القيامة بأرجلها، لأنه كانوا ما يلوق له هو التكبر، هو فعلا هو ما يلوق له، يعني يا هو اللي يتكبر هذا اللي حطيته، إذا حطيته بالقبر بعد يومين تعال شوف حاله شنو هو، ها؟ تعال شوفه شنو، خليه يطلع، خليه يموت بعد ساعة وتعال لي شوفه شنو، تحول إلى جيفة، ها؟ هذا الخد المصعر اللي يتصور أنه أكبر من الناس واللي يتصور أنه أعلى، بطبيعة الحال هذا خد يوضع على الترب، وإذا وضع على الترب ذل وذهبت كبرياؤه وذهبت عجرفته.